مرحبا بكم في خيمتي. المدربل حمر، وصفة عاصمية سهلة وبنينة، surtout que الباذنجان ما راحش نقليه ويجي معسل وواقف في دامو. تبعوا معايا باش تعرفوا الطريقة. اول شيء انا راح ندهن الطاجين ديالي بشوية تاع الزيت ونحط الباذنجان اللي كنت قطعته بالطول ودرت له الملح، زدت عليه شوية تاع زيت الزيتون من الفوق، تقدروا تستعملوا الزيت العادية. راح ندهن غير بال pinceau ونخليه حتى ياخذ لون ونقلبه على الجهة الاخرى. من جهة اخرى عندي طاجين ديالي درت فيه شوية تاع الزيت ونحط شوية تاع زيت الزيتون، نحط اطراف تاع اللحم الغنمي، انا استعملت le filet d'agneau، نخليه يتقلى شوية ونزيد عليه حبيبه تاع البصل اللي كنت رحيتها، حطيت الملح، فلفل عكري، فلفل كحل والكرويه، اهم شيء في المدربل ديالنا. وعندي مغرفه من purée de poivrons، انا كنت حضرته في الدار اللي فيه الثوم bien sûr. نخلط ونخلي كل شيء يتقلى مليح حتى يطلق لي البصل هذاك الماء ديالو راح يطلق ويجيني شغل مريقه. هنا نقدر نزيد الحميصه المشمخه، نمرق بشوية تاع الماء ونزيد نحط نص مغرفه من tomate concentrée اللي راح نحرحرها ونخلي كل شيء يطيب اللحم مع هذاك الحميصه. بعد ما طاب لي اللحم والحميصه نزيد مغرفه تاع الخل، مغرفه تاع ماكله تاع الخل الابيض ولا الاحمر اللي تحبوه. نبدا نستف الباذنجان ديالي اللي كنت طيبته من قبل، نخلي الطاجين ديالي يزيد يتجمر واحد 5 دقائق ويكون واجد. وهاي ليك النتيجة، مدربل تقول عليه معسل وهو مقلي وماشي مقلي. في الاخير ما تنساوش تخليو commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.